Killer. السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير. جميع واحد يروح حراق على بالنا كامل، على بالنا الهدف واحد. اي انسان حراق يروح لفرنسا ولا لاسبانيا ولا لاي بلاد من قارة اوروبا ولا امريكا، باين الهدف تاعو انه يخدم ويطور من حياته. قليل وين تلقى انسان هكا لاباس به بدراهم وكلش تلقاه يديبلاسي يبدل البلاد كاملة، قليل وين تصيبها، parce que اللي عنده دراهم على باله القيمة تاع الجزائر. تسمى واش حبيت نقول لكم باللي اوروبا امريكا دايرهم للتحواس، راكم فاهمين. باش نولوا لموضوعنا، كيما قلت لكم اغلبنا نقولوا باللي هذاك الانسان حرق باش يخدم ولا سافر باش يخدم ولا هاجر باش يخدم. للاسف هذا ما كنا نعتقده. انا لقيت واحد الزوج حمقى يا خوتي، والله غير ندور par hasard لقيت واحد الزوج حمقى في اليوتيوب. وين لقيتهم؟ لقيتهم في واحد القناة تاع Média Frontière. Média Frontière هذه معروفة لدى الفرنسيين، معروفة لدى الحراقات تاعنا، هكا بزاف حراقات تاعنا يعرفوهم. وللاسف هذو الزوج ما يشرفوناش نهائيا. هكا انا لا اتشرف انهم جزائريين ومعروفين. النوع اللي كيما هذا خوتي معروفين انه وين يروحوا يبهدلونا. مهدي الوطواط اللي الله يسترنا البارح ولا البارح وين هضرت عليه، وواحد الانسان واحد اخر اسمه ايوب. ايوب هذا normalement محلب عنده 5 سنين ولا 6 سنين ثم، normalement يعرف صوالح هذو. نحكي لكم شكون هذه Média Frontière. هذه Média Frontière هذو ناشطين على اليوتيوب وناشطين على مواقع التواصل الاجتماعي، عندهم مجلة وعندهم موقع الكتروني، ما عندهمش قناة تلفزيونية، mais هما ينشطوا في اليوتيوب بزاف. التصريحات تاعهم ولا الاخبار تاعهم مستفزة بزاف. واش يديروا؟ يديروا مناظرات وثائقيات قصيرة وفيديوهات شورت. وباش معروفين بحاجة، بالصور المصغرة تاعهم الجذابة. هذه هي الحاجة اللي شغل اثرت وخلت الناس ولا المجتمع الفرنسي، دوك تعرفوا النوع تاع المجتمع اللي نحكيو عليه، خلتهم انهم يتابعوها ويتعلقوا بهذا المحتوى تاعهم. الحاجة الجذابة، وشنو هي الحاجة الجذابة في هذه ال Média Frontière؟ انه عندهم انتقادات قوية للهجرة. خاوتي كي توصل للهجرة اعرف باللي راح نحكيو على الحراق تاعنا، وتلحق الهجرة تلقاهم يوظفوا واحد البيانات مضلله خاوتي ومستفزه بزاف. يكرهوا المسلمين، يكرهوا المهاجرين، غير يسمع كلمة مسلم تجي في راسه direct راكم فاهمين. كي تهدر وتقول Média Frontière اعرف باللي راك قلت اليمين المتطرف، وما كنا نحكي لكم على اليمين المتطرف خاوتي. المهم هكا ما عرفتوا هكذا سطحيات وشنو هما Média Frontière. قلت لك هكا لقيتهم par hasard في القناة تاع Média Frontière خاوتي. زدت كتبت مهدي الواطواط Média Frontière في التيك توك، زاد خرجوا لي راهم دايرين كارثة بلا ما على بالهم. اسمع شو راهم يحكيو. C'est les nouveaux pulls et la nouvelle collection de notre média Frontière Fence. Ouais, ça fait plaisir, ouais. Vous porteriez ce style de pull? Après, ça veut dire que vous portez notre média. لا عادي normal. C'est le معليش. pull de mon média. Frontière, vous connaissez le média Frontière? Ouais, je connais bien le média français. هذا يعرف Média Frontière؟ والله ما يعرف Média Frontière اخوتي، والله ما يعرفهم ولا سامع بهم. Le média Frontière. Ouais. Vous dites vive Frontière. Free Palestine, Free Palestine, Palestine. Vive Palestine, vive l'Algérie. La France, j'aime bien. D'accord. Bon, on va اسمع واش راح يقول، اسمع خاوتي. libérer déjà la France, on s'occupera du sort de la Palestine plus tard, hein. شفتوا يا خوتي، شفتوا يا خوتي، هذا هو اللي كان يحرش ب les Algériens. هاو جاز تحريشه هو وايوب، في زوج جازو تحريش. هذا هو اللي يسب ناس الجلفه وكان يحرش بناس الجلفه هو والعشوائي، وكاين واحد اخر راح لي اسمه، ومازالوا لحد يومنا هذا يطلعوا في تيك توك ويحرشوا بالناس. لا تخيل خويا، هام جازو تحريشه. لافا قال له اصبر شغل نحرروا فرنسا منكم بعد كنحرروا فلسطين. صح خوتي صح، ردوها شربه قسما بالله. هذه الحاجة بالك حنا ما تقيسناش، بالك حنا ما تقيسناش، صح تقيس خاوتنا، تقيس خاوتنا المهاجرين اللي في فرنسا باينة. لو كان جيت صح تعرف Média Frontière ما تهدرش معاهم، والله ما تحلبهم، غير يحكيو معاك تقول له bonne journée وتروح، ما تحلبوش كامل. لا غالب هو، لا غالب عليهم، تجوز كامل حياته بالتحراش وصوالح، jamais يتبع سياسة، ما على بالوش هذه Média Frontière واش تكون، ما على بالوش لمن تنتمي. كيما على بالكم اي اعلام في الدنيا هذه، اي اعلام في الدنيا هذه عنده توجهات تاعو السياسية. Média Frontière يمين متطرف direct، كرها شديدا يا خوتي les Algériens، surtout الحراقين يا ودي ما يحبوناش، صح ما يحبوناش، ضد المهاجرين الشرعيين وغير الشرعيين. باش يكون في علمكم، ماشي تقول انا عندي كواغط نفاريها يا ودي، والله غير عيوب. الخطابات السياسية تاعهم حقد وكراهية من جهة المسلمين. هذا ودي اللي قدامك خاطي، ودي اللي قدامك على هذا، على باللي يكرهوا les Algériens. انت في بلادك هنا ما يطلقك هذا الانسان، ها ما يعرفنا ما جالينا ما شافناش كاع. انت انا في الجزائر، قال لك الجزائر ما تنتمي لحتى امه وما كانتش حياتها كاع ما كانش تنتمي، وقال لك الجزائر بلاد غزتها الامبراطوريات على مر العصور، الرومان، العرب، الاسبان، العثمانيين، واخيرا فرنسا. هنا ما راش طالقناه صاحبي، هنا ما راش طالقناه. وها شكون اللي طالق هذا الفيديو؟ Média Frontière. واخيرا لقيت الناس هضر عليهم. Bon, on va libérer déjà la France, on s'occupera du sort de la Palestine plus tard, hein. كاين ضحايا واحد اخرين تاع micro-trottoir، في ميسكم شكون هما اللي كانوا قاعدين الميكرو ويسقسوا فيهم؟ تاعنا لا غالب تاعنا ما يبغي يتبع اخبار، ما يبغي يتبعني انا باش يفهم على من نحكي، ما يبغي يفهم والو. كي يقدم micro free Palestine، free Palestine، تحيا الجزائر، شا قال له j'aime bien la France. عباك باللي في الدخلة تاع la vidéo في اليوتيوب هذيك تاع j'aime bien la France. هذه انا نسيتها باش نقولها لكم، تاع j'aime bien la France نحاها في الفيديو مع الفيديو، انا نحاها وخلاها free Palestine، vive l'Algérie. اليمين المتطرف خاوتي ما يحبوا هذا الشيء، لازم يدير الاقاويل تاعك في ال début هكا باش شغل ال hook باش يجبدك باش تبقى في الفيديو هذا. واه خلى لك free Palestine، اي من بعد قال لك نحروا فرنسا ومن بعد نشوفوا مع فلسطين. كي قال لك نحروا فرنسا على من يحكي؟ وانت كي قلت له نعرف les médias frontières، على بالك شكون هما les médias frontières؟ لو كان جيت تعرف vraiment les médias frontières شكون هما، ما تقدرش الميكرو تحكي، تقول لها excellente journée. Et la droite، parce que les médias frontières لا بالي ما على بالكش هما c'est de l'extrême droite. يلا جيب لك la preuve من الويكيبيديا محطوطة. عباك شو اللي عندهم الزهر تاع la droite؟ عندهم الزهر كبير، c'est parce que يطيحوا فيكم انتوما، ما يطيحوش فينا حنا، parce que عندكم un profil يجبدهم، على باله بلي ما عندكش les réponses. الفرونسي كي سقساه قال له média droite ما نهضرش. Le pull en soi، ouais، mais صح طلق راسو راه. حنا لا غالب، حنا مع من تحكي؟ غادي يجي غادي يقول لي راك داير عليا فيديو، مانيش داير عليك فيديو، راك محطوط في اليوتيوب خويا، راك تدور، دخل اليوتيوب راك تدور فيها فيديو تاع la droite اللي فيه على بالك. كي تشوفوا un Français حاكم ميكرو. كارثة والله غير كارثه، بهدلونا بهدلتونا، ما طلقتونا هنا في البلاد، ما طلقتونا في l'Europe، ما طلقتونا في حتى بلاصة يا سيدي، صمتونا الحياة هنا، رحتوا للهي ما زدتش تصمتوا لتيوان اللي والله غير راهم طالبين morceau خبز حنا، قسما بالله ما تصمتوها لهم، خلاص كرهوا منكم، راهم كارهين منكم، تروحوا ثم دائما يوميا les lives، ظلوا دايرين les lives يتبلاو في بنات الناس. هذاك مهدي راه كل يوم يدخل معاه وحده حاشاكم ما نعرفوش كاع لاصتها، يدخلها دير sport، عن بالو حاجة مليحة، عن بالو يدير في انجاز، عن بالو راه في العالمية، عن بالو راه عايش، راكم فاهمين؟ الا عيب عليك، غير تخدم، راه تخدم على روحك، روح تحاربوا تروحوا لبلاد الناس باش وشنو؟ باش تصمت على صاحبك ثم. كاين اللي لا غالب، كاين اللي راح يسترزق، كاين ناس رايحة باش تحوس باش تعيش، الله يسهل عليهم، ربي يرزقهم ان شاء الله وربي معاهم. صح كاين اللي الله غالب زيرت عليه راح وتصمتوا هذا دوكا médias frontières هادو، قلت لكم يمين متطرف، راكم سمعتوا واش قال هذاك الانسان في ال début تاع الفيديو، نحاوها قصوها تاع j'aime bien la France، free Palestine، vive l'Algérie، باينة باينة خوتي. راني زدت لقيت Algérien يهضر عليهم في التيك توك. السلام عليكم l'équipe. شتعلى مليحة من تكون تتبع السياسة وتتبع الاخبار، شتعلى مليحة من تكون تتبع الاحداث والمستجدات، ومن تكون على علم وعلى دراية بالشي اللي راه يصرى في هذا العالم، باش هكا ما كانش اللي يلعب بيك ولا يخدم بيك ولا يستغلك، باش هكا ما تكونش عرضه للتلاعب والتضليل وتكون ضحية تاع بروباغندا. على كل حال normalement شفتو هذا ال passage تاع خونا مهدي البارح مع هذا ال journaliste. على كل حال هذا الصحفي posa des questions فيهم des pièges على مهدي. مهدي استخدم واستعمل معاه القاعدة تاع السهل الممتنع والمختصر المفيد. مهدي بغى يلعب 10 على 10 mais finalement خرج خاسر، وهذاك ال journaliste وصل l'objectif تاعه وحقق المطلوب. على كل حال مهدي لو كان جاي يحصلها وجا يتبع السياسة ويتبع مع على باليش انايا الامور اللي راهي صاريه في هذا العالم، الحاجة الاولى يفهم باللي الاعلام عنده اجندات وعنده حسابات سياسية، ويعرف باللي هذاك الاعلام ولا هذيك القناة اللي فات معاها تنتمي الى اليمين المتطرف، والعالم ولا الاعلام كما يقول لك في العالم اصبح ينتمي لجهتين ولا زوج جهات هي اللي تسيطر عليه. بكري كان كاين اللوبي تاع الصوص اللي هو اقوى لوبي في العالم، كان مسيطر على مجال وعلى الميدان تاع الصحافة والاعلام، وحاليا راه كاين اليمين المتطرف خاصة في فرنسا وبصفه عامة في الدول الغربية. وزيد ثاني مهدي الاولى كان قادر يتجنب الشبهات وكان قادر ي demander ال pardon وهذا من حقه. وزيد ثاني لو كان جا مهدي عنده un bagage وانسان كما يقول لك مثقف ويعرف شي يقول ويعرف شي يهدر، ي répondre normal بكل اريحية على هذاك ال journaliste وقادر هو يحطه في mal position. ولكن لا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وحنا كاع على بالنا خوتي الاعلام عنده اجندة وعنده حسابات سياسية، الاعلام عنده خلفيات وعنده دوافع وعنده اهداف يحوس يحققها. مالكوم اكس يقول لك ان لم تكن فطنا فان الجرائد وسائل الاعلام ستجعلك تكره المضطهدين وتحب الذين يمارسون الاضطهاد. لما كنتش فايق ومارق الاعلام يلعب بيك، parce que الاعلام الهدف تاعه هو البروباغندا والدعايه الكاذبة والاخبار الزائفة والمغالطات. ويلعب ثاني على حبل التلاعب والتضليل. ام حاطين رواحهم مارقين، راك فاهم، راكم حاطين رواحهم مارقين ويعرفوا هما forts وما يطيحوش بالعود، راكم فاهمين. هذا مهدي وايوب عم دايرين تبهديل ثما، والله غير راهم دايرين تبهديل. وين يلقاو وحده يمسوها، وين يلقاو وحده يتبلاوها. مش عارف المعيشة هذه اللي معيشينها كيف دايرة، كيف دايرة معيشتكم يرحم باباكم. راني حاب نعرف راكم تخموا كيفاش راكم عايشين، شنو يدور داخل ريسانكم، مانيش فاهم والله ماني فاهم. رحت لبلاد الناس، هي باينة بلاد الناس، هي بلاد ربي سبحانه، وين تحب تعيش عيش، mais احترموا البلاد اللي تروحوا ليها، احترم ال système تاعهم. كاين حاجة اخرى يا خوتي ثاني، تشوفوهم دايرين les lives تاعي مع مرة يطلعوا تاعي يا خوتي. كاينه واحد الانسانة ممثلة راكم عارفين في الجهة الاخرى، يا ودي تظلوا طالعين معاها، يظلوا طالعين معاها، الله يسترنا، مروكيه وعايشة في اسبانيا normal. واحد التبهديل، ما يقول لك يما راهي تشوف فيا، ما يقول لك بابا راه يشوف فيا، ما يقول لك خويا، ما يقول لك اختي تشوفني. واحد التبهديل عايشين فيه، لا حول ولا قوة الا بالله. انا ما نقدرش نعيش معيشة تاعهم، والله ما نقدر نعيش معيشتهم يا خوتي، الله يهديهم والله يهدينا. المهم شنو نقول لكم خوتي، رابط هذا الفيديو، like، subscribe اذا ما كنتش مشترك معنا، خلي لي خويا اختي commentaire. السلام عليكم.